الآن مداخلة من الطرف الآخر الأستاذ ناصر الحسوني رئيس الأهلي بني غازي. أستاذ ناصر أهلا وسهلا بك. أستاذ ناصر. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. أستاذ ناصر، شكرا لك أول شيء على تقبلك هذه المداخلة لتوضيح الأمور أكثر حول هذا الموضوع وقضية طارق قطيط، الأهلي بني غازي وقضية الطعن في طارق قطيط. أستاذ ناصر. أولا أتمنى أن يكون طرح القضية في هذه الليلة قبل انعقاد جلسة لجنة الطعون أن لا يكون له أي تأثير على سير أعمال اللجنة، باعتبار أن هذه اللجنة لجنة قانونية وتضم في عضويتها مجموعة من القضاة الناس القانونيين محل الثقة بالنسبة للرياضة في ليبيا وبالنسبة لكل الأندية. يعني هناك بعض تفضل أستاذ ناصر. التفاصيل الدقيقة يجب أن لا يتم الفصح عنها والإعلان عنها إلا أمام اللجنة اللي حتكون لها الكلمة النهائية أو قبل النهائية في موضوع الفصل في هذا الموضوع. هذا جانب. طيب. الجانب الثاني أن التفاوض مع اللاعب طارق قطيط والتفاوض مع نادي خليج سرت، هذه الإجراءات تمت قبل أن أثناء ما كان نادي الأهل في الدرجة الثانية. عندما كان نادي الأهل طرابلس في الدرجة الثانية ولم يكن في الدرجة الأولى، تم التفاوض والنقاش مع اللاعب، وكان اللاعب لديه رغبة شديدة، وذلك باتصاله بالمدرب طارق ثابت مدرب نادي الأهلي. وعندما كان هذا اللاعب من ضمن صفوف نادي خليج سرت، أبدأ المدرب أبدأ أن هذا اللاعب يشكل إضافة في الفريق، وتم الاتصال به، واللاعب اتصل بي أنا شخصيا كرئيس نادي، واتصل بالأخ محمد البوسيفي مدرب الحراس وهو من سكان منطقة سبها وعلى علاقة ودراية بأسرة وعائلة اللاعب، وأبدى اللاعب رغبة الالتحاق بالنادي، وكان مصر على الالتحاق بالتمارين، وكان مصر على الالتحاق بالمعسكر. ولكن نحن كنادي الأهلي يعني نحن في تاريخ النادي لم يلتحق أي لاعب إلا عندما تتم إجراءاته. طيب نحن لسنا من النوادي اللي هي تأخذ لاعب ويبدأ في تمارين ويتم التأثير عليه أو كذا. اللي حصل إن تم التأثير والضغط. تفضل أستاذ ناصر. توجه إلى نعم. طيب أستاذ ناصر، يعني أنت قلت أن اللاعب أبدى رغبته في الانتقال الأهلي بني غازي، والأمور إذا ما نقول احنا كانت ماشية 100%، لكن تصريح اللي قبلك ناطق بالرسمي فريق الأهلي طرابلس الأستاذ أيمن حنيش قال أن اللاعب طارق قطيط أبدى رغبته الشديدة 100% بالانتقال لفريق الأهلي طرابلس. حتى ولو أبدى رغبته فيما بعد. طيب كيف ترى أستاذ؟ نعم تفضل. حتى ولو أبدى رغبته فيما بعد، رغبته الأولى بناء على هو اتصل بإدارة خليج سرت، وبإمكانك الاتصال بإدارة خليج سرت وقال لهم أنا أريد أن ألعب في نادي الأهلي، ولذلك قام بالاتصال بنا أكثر مرة واتصل بأكثر من شخص. وفي ذلك الوقت كان نادي الأهلي في الدرجة الثانية، لم يكن في الدرجة الأولى. رجع بعدين بقرار الأهلي طرابلس في الدرجة الأهلي طرابلس، رجع إلى الدرجة الأولى عندما كان في الدرجة الثانية. هو اللاعب يرغب في اللعب في صفوف الدرجة الأولى وليس في الدرجة الثانية. أم ترجع النادي اللي الآن يدعوا أو يقولوا إن هم هذه عملية إغراءات مادية وعملية، وتم الاتصال عن طريق مجموعة من المشجعين والأشخاص وإدارة المسؤولين على العقود والإدارة يقولوا نحن ليست لنا أي علاقة، واللاعب تم استدعائه إلى مدينة طرابلس وتم إغراءه بالأموال وغيره مجموعة من الأشياء الخارجة عن الأخلاق الرياضية والخارجة. نحن كإدارة الأهلي دائما نحترم المؤسسات الأخرى، وعندما كان نادي الأهلي مر بمحنة كنا من الأندية التي كان لها موقف متميز، لأن احتراما لجمهور الذين يشجعون في هذه النادي وهذه المؤسسة، واحتراما للجماهير العريضة، كان موقفنا واضح، لأن نحن حبنا المؤسسات وليس حبنا الأشخاص، لأن هذه المؤسسات تشكل رعاية للشباب وتشكل ملء فراغ للشباب، والرياضة هي نشاط للممارسة ونشاط للتآخي والحب، وليس نشاط لإثارة الفتن وللكواليس وللتأثيرات الجانبية. نحن نريد رياضة يعني تكون رياضة تسود الأخلاق، لأن نحن مجتمع واحد، يجب أن لا نبث التفرقة بين أبناء المجتمع وبين أبناء المدن الكبيرة. ونحن كلنا ثقة في مسؤول الرياضة وراعي الرياضة الدكتور محمد وعمر القذافي والمؤسسات اللي في الاتحاد العام. ولكن حدث خلل، لأن نحن القانون واللوائح في ليبيا تقول إن اللاعب ملك النادي، ما دام اللاعب لا يستطيع الانتقال لأي نادي آخر إلا تكون العلاقة ما بين الأندية.
يعني اللاعب حتى ولو اي لاعب مثال في نادي الاهل مثال انتهى عقده، انا ما نستطيعش اني ناخذه حتى ولو ابدى ولو بصم ولو وقع، ما لم اداره النادي تقوم بالاستغناء. الاستغناء هو الاساس في العلاقه بين الانديه، وهذا اساس الاحتراف، وليس اننا نجيب لاعب ونأثر عليه نقول انت اعطوك 200 خذ 500، سواء انت تقعد في حوشتم وتوقع معي وتعال وقع واخسر وبعدين خذ 100,000 دفعه مقدمه. هذا يعني اسلوب سمسره واسلوب تجاره، مش اسلوب رياضه ولا اسلوب احتراف. وان شاء الله يعني منظومه الرياضه في ناس مسؤولين عليها، في ناس يرعوا فيها، وفي ناس يعني موقفين على سلامتها وصحه اجراءاتها، وان شاء الله نقول القانون حياخذ مجراه، وان شاء الله مش يصح الا الصحيح باذن الله تعالى. ان شاء الله. استاذ ناصر الحسوني رئيس النادي الاهلي بنغازي، شكرا جزيلا لك على هذه التوضيحات. اكيد ان تظل كل الانديه كبيره، سواء فريق خليج السرد او الاهلي بنغازي او الاهلي بطرابلس، كلها انديه كبيره. نتمنى كل يعني الخير في هذه القضيه، نتمنى الخير اللاعب طارق قطيط وكل الخير للكره الليبيه بصفه عامه. شكرا لك استاذ ناصر. مشكورين. شكرا لك. نتأسف للسادة المشاهدين مرة أخرى على عدم حضور صاحب القضية إن صح التعبير طارق قطيط، الذي كان في قاعة الاستقبال ثم فجأة بدون سابق إنذار يعتذر على الحضور إلى الاستوديو هنا بجانبي. معي مداخلة هاتفية من رئيس نادي خليج السرد الأستاذ رمضان. أهلا وسهلا بك. أهلا وسهلا بك وأهلا بالسادة المشاهدين. نعم أستاذ رمضان، سمعنا رأي رئيس نادي الأهلي بنغازي الناطق الرسمي باسم فريق الأهلي طرابلس الطرف طارق قطيط. خليج السرد أين من هذا الموضوع؟ والله طارق قطيط كان أحد اللاعبين في نادي خليج السرد. نعم. ولكن في هذا العام أبدى اعتذاره بأنه ما عندهاش رغبة في اللعب في صفوف نادي خليج السرد. نعم، رغبة في انتقال نادي آخر. نعم، رغبة اللعيب هذا. وتم مخاطبته أكثر من مرة الحقيقة في أنه يجي لصفوف النادي ونسوي له جميع مشاكله وكنا نبي نحتضنوه ونتبنوه في الحقيقه، ولكن وقفنا عند رغبته انه هو ما يبيش يلعب في النادي. نعم. بعد فتره اتصل بنا نادي اهلي بنغازي، الاخوان في نادي اهلي بنغازي وطلبوا بان اللعيب ينضم لهم ومنسقين مع اللعيب وبيناتهم اتصالات هم واللعيب، واللعيب اتصل بنا وكان راغب انه يلعب في اهلي بنغازي. نعم. يعني أستاذ رمضان، لاعب طارق قطيط لما أبدى رغبته الانتقال إلى نادي آخر أبدى اللاعب للفريق أهلي بنغازي. نعم، أول اتصال وأول تنسيق كان حقيقة مع أهلي بنغازي، ولكن هذا كله احنا كنا إدارة خليج السرد ما كناش نفكر في بيع اللعيب، يعني على الإطلاق كنا نحاولوا نجيبوه لنادي خليج السرد، فدرنا ضغوط وكنا فاكرين إن ممكن حتى حنلقوه العام التعليق يعني. طيب. فلما قريب انتهى موسم التسجيل والوقت ضاق، رأينا أن ما نحرموش موهبة من اللعب في الكرة الليبية، وما كناش أنانيين، كنا يلعب في نادي ثاني والأندية كلها الليبية عندنا سواء، ونحن لا فرق. هذين عملاقين أهلي طرابلس وأهلي بنغازي لا فرق بينهما، ولكن المشكلة في رغبة اللعيب. رغبة اللعيب كان في الأول يبي يلعب في صفوف أهلي بنغازي. طيب أستاذ رمضان، نعم. هو لضيق الوقت لا أقل ولا أكثر نشكرك على هذه المداخلة، شكرا على هذه التوضيحات. مشاهدينا الكرام، حاولنا اليوم أن يعني في مبادرة جميلة على الأقل أن نحل قضية طارق قطيط، لكن للأسف تبقى الأمور لدى لجنة الطعون.